اليوم يمكن هذا القلم اللي وقعنا به، هواي أقلام احنا موقعين بها، لكن هذا القلم قد نذكره للأجيال القادمة. لذلك أقول من خلالكم وأخوكم الأكبر اللي هو الأخ علي يوسف، راح نعطيه هذا القلم يحتفظ به، إذا الله طانا عمره وعافية راح يورث الأجيال القادمة.